حاجة فتشوه يا باشا على الحرام اديني ما هتلاقي حاجه في جيوبي. ايه ده؟ امال ايه ده يا حبيبي؟ خد يالا. ايوه يا باشا. انت منين؟ انا من عزبه الرهبان. مش على بعضك ليه يالا؟ يا باشا مفيش حاجه والله. طب ايدك جنبك. اهو يا باشا. جاي هنا ليه؟ كنت بجيب بس حاجه من واحد صاحبي جيب ومروح حاجة والله. فتشوه. يا باشا على الحرام اديني ما هتلاقي حاجه في جيوبي. امال ايه ده يالا؟ امال ايه ده يا حبيبي؟ تحت والله. بتاعتك؟ خدها على البوكس. والله انا كنت حاسس على الزمالك كده وجايب شبرا يا باشا. انت مالك مش واقف على بعضك ليه؟ على بعض ده يا باشا والله. على بعضك لا. تشو يا ابني. والله يا باشا انا كنت يا باشا والله كنت حاسس على الزمالك يا باشا. وايه ده؟ تعالى هنا فين بتاع الحشيش بقى؟ والله ما اعرف يا باشا. ايه؟ والله ما فين اعرف. بتاع الحشيش؟ والله ما اعرف حاجه يا باشا. ازاي؟ والله ما اعرف حاجه. خدوه على الحجز ويتروح. عرفت المكان يا امين؟ اه يا باشا. طب احنا عايزين نمسكه متلبس. هنجيبه لك يا باشا. هتجيبه لي ازاي؟ انا عايزك تروح مش عايزه يحس بيك كانك واحد منهم بالظبط. ماشي يا باشا. واحنا هندخل عليك. ماشي. معاك ربنا ان شاء الله. يا جولا عايز حته من كده ان شاء الله عشان ما يقلش منك كده مفيش ليه حد عامل هنا فيه بتاع يا الحاجات دي. عم؟ انا جاي لك من طرف حسن باوض. لما تقول انا جاي لك طرف حسن قلت لك اهو. موت سعاد حاجه عاوز بقى قد ايه؟ قلت ايه؟ هيطلع من هنا.